السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم على خير وبخير؟ كي درتو مع هاد الاواخر ديال رمضان؟ ما بقى له والو يسالي، الله يكملوا علينا بالصحه والسلامه على كل واحد. اليوم ان شاء الله غادي تخرجوا معايا، غادي نمشي نتقضى داكشي اللي خاصني ديال العيد ميلاد ديال الزوج ديالي. واخا جاني في رمضان ولكن ما نقدرش زعما ما نحتفلوش به وداكشي كيف ما متعودين كل عام. وان شاء الله مازال غادي نحط لكم الحلويات ديال العيد، غير صبروا عليا شويه. حلويات اللي هما زوينين وغير مكلفين والشكل ديالهم زعما بريستيج، كيجيو زوينين هكذا للمناسبات الاعياد. المهم غير صبروا عليا وصافي. دابا نتوما خارجين معايا، غادي نمشي نتقضى داكشي اللي خاص وتشاركوا معايا هاد الخرجه. غنوريكم الحانوت اللي كنتقدى من عنده، السيد اللي كناخذ من عنده داكشي ديال الحلوى. المهم هاد السيد تناخذ من عنده كلشي وزعما مزيان، تيتعامل مزيان وداكشي. المهم انا غادا عنده، هانتوما معايا. ايوا كنبغي مره نخرجكم معايا باش تهرسوا هذاك الروتين ديال الكوزينه، ما يجيوش الفيديوهات ما يكونوش مملين، يكون تغيير في القناه. ايوا المهم هانتوما معايا. فاحنا وصلنا دابا، هذا هو الباب ديال المركب. يلا اميره، يلا يحيى، يلا اجيو. المهم هذا هو الباب ديال المركب. الناس ديال المكناس راه غيكونوا عارفينه بحال هكذا. هو راه معروف هنايا في مكناس. أميرة، هانتوما شفتوا عنده الاشكال كاملين تقريبا. هذا حانوت خاص غير بالماتيريال ديال الكاطو، عاد كاين الاخر ديال مستلزمات الحلويات. المهم داكشي باش نخدمو. بحال هكذا وخلاص. هو لها شفتوا. وكاين حانوت اخر هنايا حتى هو ديالو. هادو لي مول ديال السيليكون، هادو هما الاشكال. لا هذوك دايرين 170 درهم تما. لا
لا فين شطرة واش غديري هذاك ديال الوازن؟ شحال درتي من الوازن؟ هادو لي بواط ديال الكاطو فاش نديرو الكاطو. المهم انا وريتكم كل شيء تقريبا. شحال درتي ديال ضريبه؟ سبيسيال كيلو. الكيلو ما فيهاش. هذه السكيلو. هذه النكهه ديال سبيكيروس جديده عاد جابها. المهم كدار في الباتيسري كتجي زوينه. هذه جديده عاد ولات. هذه السميه ديالها. المهم كتجي في الباتيسري كتجي غزاله. الليغو ديالها داير بحال النيس. وهذه النوكا ديال الناطا كتجي زوينه حتى هي. وكاين ماشي بزاف باش خرجات. المهم اللوغو ديالها بحال الهرنيس. وهذه حتى هي زوينه. المهم هادو حتى هما جداد. المهم كيجيو زوينين في الباتيسري. هادو لي كولور ديال الشوكولا اللي كنخدموا بهم الشوكولا كيجيو زوينين. المهم هادو هكا كيتباعوا قراعي. وهادو غير هكا صغيورين فيهم الالوان بزاف كيجيو زوينين. المهم هادو غير العاديين. هذا شحال؟ وهذا الدونتيل ديال لي طاط. المهم راه كنت خدمت بهم انايا. راه كاين في واحد الفيديو كيجيو زوينين. هادو بالمتر. وهذا الشكل عاود راه وريتكم كلشي. هادو تيجيو غزالين في لي طاط وبالمتر. كتخدمي بهم وكتعاودي يعني ما كترميهمش تيجي تغسلو. المهم انا دابا تقديت صافي خديت داكشي اللي خاصني ودابا غادا للدار. المهم ندخل للدار ونوريكم شنو تقديت وشنو خديت. يلا هانتوما معايا. السلام عليكم البنات. انا دابا رجعت للدار. هادشي هو اللي تقديت اللي غادي يخصني لعيد ميلاد ديال الزوج ديالي. المهم خديت هاد البلاطويات. انا خديت هاد الارقام اللي غادي ندير في لاطاغت. المهم غادي نحيدهم. خديت هاد الشماع هكذا في الغوج لحقاش لوتام غادي ندير فيه انا الغوج الاحمر والكري. المهم خديت كلشي خديت هاد البلاطويات. هادو يمكن ما غاديش نستعملهم ولكن عجبوني خديتهم. خديت الدوغي والارجونتي. المهم هادو جدادين. هاد البلاطويات هاد الشكل جديد. المهم بحال هكذا. نتمنى يكون واضح. شنو خديت اخر؟ خديت باط سكري غادي نبغي نديرها في لاطاغ غادي نخدم بها. المهم انا خديت كيلو. وخديت هاد ليغوم خديتهم في الابيض والاحمر ما لقيتش لارجونتي. وانا خديت ليهم هاد البودر باش غادي نديرهم بلارجونتي شفتوا. وخديت هاد البالونات هكذا في لارجونتي والاحمر. شنو خديت اخر؟ خديت هاد القليبات هادو تيتكالو كيداروا في صافي. وخديت عاود هاد الشوكولا خديتها في الاحمر والارجونتي. خديت هاد النوغا. المهم ما خديتش بزاف. خديت هذاك الشيء القياس اللي غادي يكفيني. خديت هاد ديال اللوز نكهه ديال اللوز. هذه ديال سبيكيروس. هذه هي النكهه اللي خرجت جديده اللي وريتكم في المحل ديال الحلويات. خديت هاد القلوبه هكذا في الاحمر. وهاد الحجيرات هكذا حتى هما في الاحمر غادي نحتاجهم في لي كاب كيك. وخديت هادو. شنو اخر؟ خديت هاد الشميعات في لارجونتي ما لقيتش الدوغي. خديت لارجونتي والاحمر صافي. خديت هاد الفراش ديال البلاطويات. خديت هذا غادي نحط فيه لاطاغ
دابا ان شاء الله الفيديو الجاي، المهم خديته في هذا الشكل، وقلت لكم ان شاء الله الفيديو الجديد غادي نخدم فيه لاطارت وغادي تشوفوها كيف غتجي زوينه. المهم خديت هاد الشوكولا بيضاء، خديت نص كيلو، خديت برافو كريم. انا ما عمرني ما خدمت بهذه، دائما كنخدم بهولالا، ولكن قال لي ما كايناش، قال لي حتى هذه راه مزيانه فخديتها من عنده. خديت اللوز، خديت الليت كونكاسي، خديت ناباج، ماشي ناباج، سمحوا لي، هذه جيلاتين بودر. وشنو اخر؟ وخديت الكركاع. صافي هادشي اللي خديت. وخديت هادو ديال لي كاب كيك، وهادو هما ديال لي كاب كيك، المهم تيجيو زوينين. خديت الحمر والارجونتي باش يجيني نفس لوطين. المهم هادشي اللي خديت، وهذا هو الفيديو ديالي، نتمنى يعجبكم. المهم الفيديو الجاي ان شاء الله غيكون غنخدموا فيه لاطارت. هانتوما شفتوا هادشي باش غادي نخدم لا كريم، وخديت اللوز، وخديت النكهات اللي غادي ندير، خديت هادو ديال لي كاب كيك ان شاء الله. دابا هادو غير المشتريات. الفيديو الجاي غيكون على التحضيرات ديال العيد ميلاد، فهمتوا، ديال التطبيق. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو. الا عجبكم ما تنساوش تابوناو وتخليو لي لايك وتشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. وشكرا على متابعه الفيديو، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.